في قلب مدينة نيويورك. كانت ليسيا تعيش حياة مليئة بالتحديات والأمل. تلك الحياة التي تغيرت بين عشية وضحاها بعد حادث مروري مأساوي أودى بحياة ابنتها الوحيدة ذات ال6 أعوام. لم تكن تلك الخسارة مجرد ضربة قاسية، بل كانت بمثابة نهاية لعالمها كله. بعد تلك الحادثة قررت ليسيا أن تترك كل شيء خلفها وتنتقل إلى نبراسكا للعيش مع والدتها بحثا عن السكينة والراحة النفسية التي فقدتها في نيويورك. كانت ليسيا تعيش وحدها في نيويورك بعد أن تم إرسال زوجها مايكل الضابط في الجيش الأمريكي إلى العراق عام 2004. لم تره ليسيا لأكثر من عامين، وكانت تعيش وحيدة مع ابنتها تلك الصغيرة التي كانت مصدر فرحتها وسعادتها. ولكن بعد حادث المرور الذي أودى بحياة ابنتها لم تجد ليسيا أي سبب للبقاء في المدينة التي أصبحت تمثل لها كل معاني الألم والفقدان. قررت ليسيا ترك المدينة والانتقال إلى نبراسكا لتعيش مع والدتها. كانت هذه الخطوة بمثابة محاولة للهروب من الذكريات المؤلمة والبحث عن بيئة جديدة تستطيع من خلالها أن تلتئم جراحها. لم يكن الأمر سهلا، ولكن ليسيا صممت على المضي قدما. جمعت أشياءها المهمة وثيابها وركبت سيارتها متجهة عبر الطريق السريع في رحلة طويلة امتدت لمسافة 1900 كيلومتر ل4 أيام متتالية. على طول الطريق كانت ليسيا تحاول استيعاب ما حدث. كانت تسترجع ذكريات ابنتها وتفكر في الحياة التي فقدتها. كانت تتساءل عما إذا كان قرارها بالانتقال هو القرار الصحيح، وما إذا كانت ستجد السلام الذي تبحث عنه في نبراسكا. ولكن مع كل كيلومتر قطعت كانت تزداد قناعة بأن الابتعاد عن نيويورك هو الخيار الأفضل. اتجهت ليسيا إلى ولاية نبراسكا مستفيدة من الطريق السريع في رحلة كانت تتوقع أن تكون سهلة وممتعة. بدأت ليسيا رحلتها في الصباح الباكر متوجهة نحو نبراسكا عبر الطريق السريع. كانت السماء صافية والشمس مشرقة، ما جعل القيادة سهلة وممتعة. بعد عدة ساعات من القيادة المستمرة حل المساء، وقررت ليسيا أن تتوقف للراحة في أحد الفنادق على طريق شيكاغو. وعندما كانت الشمس تغيب في الأفق وصلت ليسيا إلى فندق صغير ومتواضع يقع بجانب حانة ومحطة للوقود. لم يكن الفندق يبدو مريحا من الخارج، ولكنه كان الخيار الوحيد المتاح على هذا الطريق المنعزل. دخلت ليسيا الفندق واستقبلها المدير الذي كان شخصا غريب الأطوار. بدا المدير ودودا، لكنه كان يحمل نظرة غامضة في عينيه، ما أثار قلق ليسيا. طلبت ليسيا غرفة لليلة واحدة، لكنها أحست بالقلق عند ملاحظتها عدم وجود أي نزلاء آخرين في الفندق باستثناء العاملين والمدير. كانت الإضاءة داخل الفندق خافتة، ما أضفى على المكان جوا من الغموض والرعب. لم يكن هناك تكييف، والغرف كانت غير مريحة وغير نظيفة. ترددت ليسيا في البقاء، وفكرت في المغادرة والبحث عن مكان آخر للمبيت، لكنها تراجعت عن ذلك القرار بعد أن قالت لنفسها بأنها ستبقى ليلة واحدة فقط وستغادر في فجر اليوم التالي، فلا داعي للقلق. حاولت ليسيا أن تتجاهل الهواجس التي تملكتها، وأخذت حقيبتها وتوجهت إلى غرفتها. كانت الغرفة غير مريحة تماما، والفراش يبدو قاسيا وغير نظيف. حاولت ليسيا أن تسترخي وتغفو، لكنها لم تتمكن من النوم بسهولة. كانت تسمع أصوات غريبة قادمة من الممرات، ما زاد من شعورها بالخوف والقلق. بينما كانت ليسيا تحاول النوم في الغرفة غير المريحة، بدأت الأصوات الغريبة تتصاعد في الممرات. تميزت الأصوات بطابع خافت غير منتظم، مما جعلها تشعر بأن هناك شيئا غير طبيعي يحدث. الشعور بالقلق يتصاعد بداخلها. كانت تتخيل أن كل صوت قد يكون مقدمة لشيء مخيف. في وسط تلك الأجواء المقلقة، استمعت ليسيا فجأة إلى طرقا خفيفا على باب غرفتها. كان الصوت ضعيفا، ولكن كافيا لجعل قلبها ينبض بسرعة. نهضت ببطء من السرير، متوجهة نحو الباب بحذر.
عندما فتحت الباب قليلا لم تجد أحدا في الخارج. أغلقت الباب ورجعت للنوم وكانت خائفة. بعد أن أغلقت عينيها غاصت في نوم عميق غير مدركة للأحداث المروعة التي كانت على وشك الوقوع. استيقظت فجأة لتجد نفسها في مكان مجهول مقيدة بالحبال داخل غرفة صغيرة ومظلمة. لم تكن في غرفتها المعتادة بل في زنزانة غامضة مغلقة بباب ثقيل ونافذة صغيرة في أعلى الجدار. صرخت طلبا للنجدة لكن لم يكن هناك من يسمع. لم تمض سوى ساعتين من الصراخ والبكاء حتى سمعت أصوات خطوات تقترب من الباب. فتح الباب ببطء ودخل 3 رجال بملامح قبيحة وأشكال توحي بأنهم عصابة منظمة. تملكها الرعب وبدأت بالصراخ والتوسل لهم أن يتركوها تذهب، لكنهم ضحكوا بشكل شيطاني. قاموا بتمزيق ملابسها وبدأوا في اغتصابها واحدا تلو الآخر في مشهد مأساوي استمر لساعتين. كانت تلك الساعات بالنسبة لها كأنها دهر. شعرت بالعجز واليأس والانكسار. لم يكن هناك من يسمع صرخاتها ولم يكن هناك من يمد لها يد العون. بعد أن انتهوا من فعلتهم الشنيعة قاموا بإهانتها وتركوها بدون ملابس، ثم غادروا الغرفة وأقفلوا الباب خلفهم. تركت ليسيا وحيدة في الظلام تواجه مصيرا مجهولا في غرفة صغيرة لا تعلم أين مكانها وكيف ستخرج منها. كانت تلك الليلة بداية لكابوس لن تنساه أبدا. على الرغم من الألم والجروح الجسدية والنفسية كانت هناك شعلة صغيرة من الأمل في داخلها، أمل بأن هناك من سيأتي لإنقاذها وأن العدالة ستتحقق يوما ما. ولكن حتى ذلك الحين كانت مضطرة للبقاء قوية حتى في أضعف لحظاتها في مواجهة عصابة لا تعرف الرحمة. بينما كانت ليسيا مرمية في زاوية الغرفة ومحاطة بالظلام الدامس بدأت تفكر في كيفية النجاة من هذا الوضع البائس. كانت تعيد في ذهنها كل لحظة مرت بها داخل ذلك الفندق، تبحث عن أي إشارة قد تساعدها على فهم المكان الذي تحتجز فيه. تذكرت الوجوه الشيطانية لأولئك الرجال وضحكاتهم المرعبة بينما كانت دموعها تتساقط بدون توقف. كان الألم الجسدي لا يطاق، لكن الألم النفسي كان أشد قسوة. أحست بالخيانة من قبل العالم بأسره وكأن الإنسانية قد تخلت عنها. ومع ذلك كانت هناك قوة داخلية تدفعها للاستمرار، أملا في النجاة والخلاص. كانت تعلم أن الاستسلام ليس خيارا. بدأت تفحص الغرفة بعناية. على الرغم من الظلام لم يكن هناك الكثير لتراه. الجدران كانت باردة ومليئة بالرطوبة والأرضية كانت قاذرة. حاولت التحرر من الحبال التي كانت تقيد معصميها وكاحليها لكن دون جدوى. كانت الحبال محكمة للغاية مما جعلها تشعر باليأس للحظات. في تلك اللحظات المظلمة بدأت تتذكر وجوه أحبائها، عائلتها وأصدقائها وكل من كانت تعتقد أنهم سيكونون هناك لدعمها. تلك الصور والأصوات أعطتها دفعة صغيرة من الأمل وشجعتها على مواصلة المحاولة. كانت تعلم أن البقاء ساكنة والاستسلام للخوف لن يجدي نفعا. وبينما كانت تجلس في الظلام سمعت فجأة صوتا خافتا، صوتا غير مألوف. حاولت التركيز على الصوت. تميزت بين خشخشة المفاتيح وصوت خطوات متمهلة. هل من الممكن أن يكون هناك أحد قادم لإنقاذها؟ أم ربما كانت تلك خطوات أخرى من أفراد العصابة؟ بدأت دقات قلبها تتسارع. بين الأمل والخوف استعدت لمواجهة القادم مهما كان. كانت تعرف أنها لن تستسلم بسهولة وأنها ستقاتل بكل ما أوتيت من قوة. في تلك اللحظة كانت ليسيا قد اتخذت قرارها. لن تدعهم يكسرونها ولن تكون ضحية بعد الآن. بالعودة بالزمن قليلا كانت ليسيا تستريح في غرفتها بعد يوم طويل من السفر. لم تكن تعلم أن هناك عيونا تراقبها من بعيد وأن هناك نوايا شريرة تتشكل في الحانة القريبة.
كانت الحانة مكانا يجتمع فيه المجرمون وأصحاب السوابق، حيث يخططون لأعمالهم الشريرة بعيدا عن أعين القانون. من بين الحضور في تلك الليلة كان هناك 3 رجال يتحدثون بصوت خافت، مشيرين إلى الفندق الذي دخلته ليسيا. كان لديهم سجل حافل بالجرائم، وكانوا يبحثون عن فرصة لاستغلال أي ضحية تقع في طريقهم. عندما رأوا ليسيا تدخل الفندق قرروا أن تكون هي الهدف التالي لهم. انتظروا حتى منتصف الليل عندما يكون الفندق في أعمق لحظات الهدوء. تسللوا بخفة إلى داخل الفندق مستغلين ضعف الإجراءات الأمنية. سرقوا مفتاح غرفة ليسيا من مكتب الاستقبال ودخلوا عليها وهي نائمة بسلام. قاموا بتخديرها بسرعة مما جعلها غير قادرة على المقاومة. حملوها بحذر إلى سيارتهم وتحركوا بسرعة نحو مرآب تصليح السيارات الذي يملكونه في أحد ضواحي المدينة. كان المرآب مكانا منعزلا بعيدا عن الأنظار، مما جعله المكان المثالي لتنفيذ خططهم الشنيعة. في الجزء الخلفي من المرآب كانت هناك غرفة مهجورة مظلمة وباردة، حيث وضعوا ليسيا وأقفلوا الباب عليها. مع بزوغ الفجر غادر الرجال المكان وتركوا ليسيا وحيدة في الظلام. وعندما عادوا في ظهر اليوم التالي ارتكبوا جريمتهم البشعة بالاعتداء عليها بوحشية. كانت لحظات مرعبة ومؤلمة. ليسيا لم تكن قادرة على الدفاع عن نفسها أو الهرب. بينما كانت ليسيا تعاني في تلك الغرفة المهجورة كان هناك شخص آخر يراقب من بعيد. كان هذا الشخص الذي يدعى سامي من أصول عربية. كان يعمل في محطة الوقود القريبة من الفندق. أثناء عمله في تزويد السيارات بالوقود كان سامي شاهدا على الحادثة منذ بدايتها. فقد رأى الرجال ال3 وهم يختطفون ليسيا فقرر أن يتصرف بسرعة. صعد على دراجته النارية وبدأ بملاحقتهم. لكن التحدي الأكبر كان في معرفة وجهتهم داخل المجمع الصناعي الضخم الذي دخلوا إليه. اختبأ سامي في أحد المحل القريبة وانتظر بصبر حتى لاحظ خروج سيارتهم من المجمع الصناعي. شعر ببعض الارتياح، لكنه لم يكن يعرف بعد المكان الذي أخذوا إليه الفتاة. استمر في البحث عنها طوال الليل. وفي الصباح رأى الرجال ال3 يعودون إلى نفس المكان، وبهذا اكتشف الموقع الذي كانوا يحتجزونها فيه. تسلل سامي إلى المرآب بحذر، مستفيدا من معرفته السابقة بالمكان. كان يعرف أن الرجال ال3 سيعتدون على الفتاة، لذا كان لديه بعض الوقت للتجهيز. بدأ بالبحث عن أي شيء يمكن أن يستخدمه كأداة لمساعدته في إنقاذ ليسيا. عثر على قطعة من الحديد المهمل وقرر استخدامها كوسيلة للدفاع عن نفسه إذا لزم الأمر. كانت ليسيا جالسة في زاوية الغرفة المظلمة، محاطة بجدران باردة، وشعور مستمر بالخوف. في كل لحظة كانت تتوقع الأسوأ. كانت محطمة ومنهكة بعد أن تعرضت لأبشع أنواع التعذيب والاعتداء. كان الألم يطغى على كل تفكيرها، وكان الخوف يسيطر على كل حركة. وفي هذه اللحظات استمعت ليسيا إلى خطوات خفيفة تتوجه نحو باب الغرفة المغلق. تجمدت في مكانها، أحست بقشعريرة تسري في جسدها. هل من الممكن أنهم عدو؟ هل ستتعرض لمزيد من التعذيب والاعتداء؟ كان الخوف يملأ قلبها وعقلها. لكن فجأة سمعت صوتا مختلفا، صوت رجل يناديها بهدوء: لا تخافي، سأخرجك من هنا. اهدئي وثقي بي. لم تستطع ليسيا أن تصدق ما كانت تسمعه. هل يمكن أن يكون هذا الشخص فعلا هنا لإنقاذها؟ أو ربما هو أحد أفراد العصابة يحاول خداعها. بقيت في مكانها غير قادرة على الرد. كان الشك والخوف يسيطران عليها. في تلك اللحظة تمكن سامي من كسر الباب باستخدام قضيب حديدي. دخل الغرفة بسرعة. بينما كان يمسك بالقضيب الحديدي بدأ يطمئنها: اهدئي، لا أريد أن يسمعنا أفراد العصابة. أنا هنا لإنقاذك. لكنها كانت في حالة من الرعب. بدأت تصرخ بصوت عال، غير قادرة على الثقة بأي شخص. طلب منها سامي أن تهدأ كي لا يسمعهم الخاطفين، ولكن كان الوقت قد فات.
صراخها بلغ إلى أسماع أفراد العصابة الذين كانوا يعملون في ورشة تصليح بالقرب من تلك الغرفة. بعد أن اقترب سامي منها، كان وجهه يظهر ملامح القلق والإصرار في آن واحد. كان يعلم أن عليه التحرك بسرعة قبل أن يدرك أفراد العصابة ما يحدث، لكنه كان أيضا يدرك أن الفتاة أمامه تحتاج إلى طمأنة قبل أن تستطيع التحرك معه. ترددت للحظة، لكنها في نهاية المطاف أحست بأن صوت سامي يحمل نوعا من الأمان الذي كانت تفتقده. بدأت تتحرك ببطء وحاولت السيطرة على خوفها، لكن صراخها السابق كان قد أثار انتباه أفراد العصابة بالفعل. بينما كانوا يتحركون نحو المخرج، سمعوا خطوات مسرعة تتجه نحوهم. أدرك سامي أن الوقت يداهمهم. أمسك بيدها. عندما وصل أفراد العصابة إلى الغرفة، كانوا يتوقعون أن يجدوا ليسيا محتجزة كما تركوها، لكنهم فوجئوا بأن الباب مكسور وليسيا مفقودة. هذا الموقف أثار استنفارهم، وبدأوا على الفور في البحث عنها في كل زاوية وركن من المكان. قبل وصول أفراد العصابة إلى الغرفة، كان سامي وليسيا قد سمعوا خطواتهم. لم يتردد سامي وأخذ ليسيا ثم اختبأ بها تحت إحدى السيارات القديمة المتروكة. كانت تلك السيارة مهجورة وغير صالحة للعمل، ما جعلها مكانا مثاليا للاختباء. عندما بدأ أفراد العصابة في البحث، سمع أحدهم صوتا خافتا بالقرب من السيارات المتروكة. استدعى زملائه وتوجهوا جميعا نحو مصدر الصوت. ما إن وصلوا حتى رأوا ليسيا وسامي يحاولان الهرب نحو الباب الرئيسي. في تلك اللحظة قام أحد أفراد العصابة بإخراج مسدسه وأطلق النار، فأصاب سامي في قدمه مما أعاق حركته. سامي بشجاعة وتضحية طلب من ليسيا المغادرة فورا وتركه خلفها، لكنها رفضت. ومع اقتراب العصابة منهما، أصر سامي على ليسيا أن تهرب، مما دفعها في نهاية المطاف للفرار نحو وجهة مجهولة تاركة سامي لمصيره. تمكن أفراد العصابة من الإمساك بسامي بعد أن ضحى بنفسه لإنقاذ ليسيا. بدأوا بتعذيبه واستجوابه، لكن دون جدوى، فقد كانت ليسيا قد اختفت تماما عن الأنظار. ورغم الجهود المضنية للبحث عنها، لم يتمكنوا من العثور عليها. وجدت ليسيا نفسها مضطرة للهروب من عصابة خطيرة كانت تلاحقها. كان الجو حرا للغاية، والشمس تلسع بشرتها، لكنها لم تتوقف ولو للحظة. كانت تختبئ بين أشجار الصحراء القصيرة والمرتفعات، تراقب خلفها بعينين قلقتين، متأكدة أن العصابة لن تتوقف حتى تظفر بها. سامي الذي كان معها أصيب بطلق ناري في معركة مع الخاطفين، ورغم جروحه الخطيرة أصر على أن تستمر ليسيا بالهروب بينما يبقي هو الخاطفين مشغولين. مشهد سامي وهو يضحي بحياته من أجلها كان محفورا في ذهنها، يمدها بالقوة والعزيمة للاستمرار. مع مرور الوقت بدأت الشمس تغيب، وأصبحت الأجواء مظلمة ومخيفة. كانت ليسيا مرهقة وجائعة، لا تعرف أين هي بالضبط. وصلت أخيرا إلى الطريق السريع، وسقطت على الأرض من شدة التعب. بين اليقظة والحلم شعرت بيد تغسل وجهها وصوت يهمس في أذنها. فتحت عينيها لترى رجلا وامرأة يقفان فوقها، يقدمان لها الماء ويحاولان إيقاظها. استفاقت ليسيا من غيبوبتها مرعوبة، وصرخت طالبة للنجدة. طلبت من الرجل والمرأة الاتصال بالشرطة فورا. وسط ظلام دامس قام الرجل والمرأة بإدخال ليسيا إلى السيارة. كانت الأجواء مشحونة بالخوف والقلق، إذ أحست ليسيا بأنها محاطة بالخطر. ومع ذلك أمسك الرجل بيدها وطمأنها بأنه هنا لمساعدتها وأنها الآن في أمان. تأملت في عيونهم، ورغم الشكوك التي تملأ قلبها بدأت تشعر برغبة قوية في تصديقهم. بعد أن تأكد الرجل من أن ليسيا بحالة جيدة نسبيا، اتصل بالشرطة ليبلغهم بالتفاصيل. خلال نصف ساعة وصلت سيارة الشرطة ومعها سيارة إسعاف، وبدا على وجههم الجدية والرغبة في إنهاء هذه الكارثة. شرع الضباط في إجراء استجواب أولي لليسيا، وجمعوا منها كل تفاصيل الممكنة حول حادثة الاختطاف.
انتبهت ليسيا لكل كلمة وروت كل ما يمكن أن تتذكره من أحداث مؤلمة، راغبة في إبلاغهم بكل ما تملكه من معلومات. أعطى أحد الضباط ليسيا مجموعة من الصور وطلب منها أن تحدد ما إذا كان أي من الأشخاص في الصور هو أحد المتورطين في خطفها. رغم جهودها الحثيثة في التركيز والتدقيق، لم تتمكن ليسيا من التعرف على أي من الأشخاص في الصور المعروضة أمامها، وبالرغم من ذلك كانت قادرة على وصف مكان الاحتجاز بالتفصيل، وتمكنت من تأمين تفاصيل دقيقة حول الفندق الذي كانت قد استأجرت غرفة للنوم فيه على الطريق السريع. كان ذلك الفندق الذي جلب لها الويل والعذاب. وبينما كانت تتحدث مع الضابط، طلبت منه أن ينقذ سامي، الرجل الذي ضحى بحياته من أجل إنقاذها. اتصل الضابط المسؤول بوحدته على الفور طالبا إرسال دوريات شرطة إضافية لغرض مداهمة وتفتيش المرآب الذي كانت محتجزة فيه ليسيا. كان سامي الذي بقي داخل المرآب بعد تعرضه لإطلاق النار أثناء محاولته إنقاذ ليسيا لا يزال في المكان مصابا بجروح بليغة. لم يتوقف الضابط عند هذا الحد، بل طلب أيضا إرسال دورية شرطة إلى الفندق القريب من الطريق السريع، حيث كان يشتبه بوجود الأشخاص المتورطين في الجريمة. شمل الطلب تفتيش البار القريب منه واعتقال جميع الموجودين فيه لضمان القضاء على أي تهديد محتمل وتأمين المنطقة. عند وصول دوريات الشرطة إلى مرآب تصليح السيارات، بدأت عملية المداهمة والبحث عن الخاطفين. لكن المفاجأة كانت في انتظارهم، لم يجدوا أحدا من الخاطفين في المكان، وبدلا من ذلك عثروا على جثة سامي ملقاة على الأرض. كان سامي قد ضحى بحياته لإنقاذ ليسيا، وتوفي نتيجة إصابته برصاصة في رأسه من مسدس. بعد العثور على جثة سامي، شعر الضابط المسؤول بضرورة اتخاذ خطوات سريعة ومؤثرة لضمان عدم إفلات الجنات من العقاب. أمر الضابط بتوسيع نطاق البحث ليشمل المناطق المجاورة للمرآب، وطلب تعزيزات إضافية من وحدات الشرطة المختصة في التحقيقات الجنائية. في الوقت نفسه بدأت فرق التحقيق في جمع الأدلة من موقع الجريمة. تم فحص المرآب بدقة، وسلسلة الكاميرات الأمنية في المنطقة تم استعراضها بحثا عن أي لقطات قد تساعد في تتبع الخاطفين. كانت هناك دلائل تشير إلى أن الخاطفين ربما قد استخدموا مركبة معينة للهروب، ما دفع الشرطة إلى إصدار تعميم فوري للبحث عن تلك المركبة في جميع أنحاء المدينة. على الجانب الآخر، توجهت فرق الشرطة الأخرى إلى الفندق والبار القريبين من الطريق السريع. بدأت عملية التفتيش والاعتقالات في البار، حيث تم القبض على عدد من الأشخاص المشتبه فيهم. تم التحقيق معهم ميدانيا لمعرفة ما إذا كانوا على صلة بالجريمة أو لديهم أي معلومات قد تساعد في القضية. في هذه الأثناء كانت ليسيا في حالة صدمة، لكنها آمنة بعد إنقاذها من المرآب. تم نقلها إلى المستشفى لتلقي الرعاية اللازمة والتأكد من حالتها الصحية. تم وضعها تحت حماية الشرطة لضمان سلامتها. لطالما كانت الحياة مليئة بالتحديات والمفاجآت، بعضها يكون سعيدا والبعض الآخر قد يكون مأساويا. ليسيا، امرأة قوية وعاطفية، وجدت نفسها في قلب مأساة غير متوقعة عندما تعرضت لحادثة هزت حياتها. ومع مرور الأيام، بدأت ليسيا تلاحظ شيئا غريبا يحدث معها. كانت ترى سامي، الشخص الذي فقدته في تلك الحادثة والذي ضحى بحياته من أجلها، في أحلامها باستمرار. هذه الرؤى كانت تمثل لها شعورا بالحنين والألم في آن واحد. ومع عودة زوجها من الخدمة العسكرية في العراق، انتقل الزوجان إلى مزرعة هادئة في ضواحي شيكاغو في محاولة للبدء من جديد وإيجاد السلام بعيدا عن ضوضاء المدينة. كان المكان يبدو وكأنه ملاذ آمن، بعيدا عن الذكريات الأليمة والأحداث المأساوية التي مرت بها. ومع ذلك لم تكن الأمور تسير كما توقعوا. على الرغم من جهود الشرطة المستمرة، لم يتم القبض على الخاطفين. كان هذا الأمر يشكل لها عبئا نفسيا كبيرا، حيث كانت تعيش في خوف دائم. مرت الشهور ببطء، وكانت ليسيا تحاول التكيف مع الحياة الجديدة في المزرعة. كانت تستمتع بالطبيعة والهدوء،
لكنها لم تستطع التخلص من شعور القلق الذي كان يلازمها. في أحد الأيام، وبينما كانت تجلس في حديقة منزلها تتأمل في الزهور والأشجار، لاحظت شيئا غريبا. وجدت ورقة صغيرة مكتوب عليها اسمها. عندما فتحتها، تفاجأت بما ورد فيها: لنا عودة أخرى. كانت هذه الكلمات تحمل معها الكثير من الرهبة والغموض، وأعادت إليها ذكريات الحادثة المأساوية.